Hello شباب، وياكم جميلة. كافي، همين راح نعيد مثل ذيك مرة. انت ما عليك بيه، okay؟ فهمت؟ ايه قندة. Hello شباب، وياكم جميلة. اليوم راح نسوي هواي اشياء بهذا ال vlog اللي همينه كلب يجوز، بس vlog amazing همينه هالمرة، okay؟ راح يصير هيك شيء روتيني انه يجوز كل اسبوع نحمل هيك فلوجات، okay؟ ف ايش راح نسوي بهذا؟ ايش تسوي؟ سوي نفسك بريء، يلا. اوه لك صار يعني بالشهرين وهاي هاي ال trending مال fidget spinner راح، انه يعني ال fidget spinner اسمه مش نسوه الكل. انت بعدك عليه؟ هذا جاب مليارات المشاهدات ب 2017. هاي فرة لعيون اليوتيوب. اخ، هسه هذا شو يسوى؟ زريبة. لا. خرب انه شباب، كسرته كسرته، what the hell؟ لا فيصل، لا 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 لا. Okay، to be continued. خرب انه، اقسم بالله يا العيال. يا كلب، راح اقتلك. راح يقتلني شباب، هو 100% انكسر. شباب، صدق انكسر. هسه فيصل، خلينا نصلحها يلا، بس لا، ما يقدر نصلحها. لا، ما نقدر. Anyway، اليوم شباب راح نقرا كومنتات، راح نحشش شوية على المضغوطين، okay؟ يجوز نسوي بث مباشر اليوم. بعدين شنو؟ راح نرتب الغرفة لان الغرفة لويصة، okay؟ فنفس حركات اخر vlog. ايه. طيب. نفس الشيء، okay؟ هي هاي غرفتنا الزريبة. So yep، راح نرتب الغرفة. صلح ال spinner مالتك على مود نبدي نرتب الغرفة، okay؟ Okay. يلا. كده. خليني اسولف لكم شوية عن فيصل. فيصل مو انا اسولف لهم، انت سولف لهم عن القناة مالتك، okay؟ اني عندي قناة اقدم بها معلومات مفيدة. اخ، كلش. هادفة. لا، كذا كذا. انا قناتي راح يكون بها gaming، راح تكون زلاطة، reaction، كل شيء، حتى جميل راح ادخله بيه جميل. لا لا، رجاء لا تدخلوني بيجي قناة، رجاء. تدخل. ما ادخل، كافي. تحدي الضحك. لا، cancer، انه ال cancer. اي، فقناته راح تكون cancer. Cancer، بس خوش مونتاج، okay؟ ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. اكيد مو خبط انتروات ومدري حقيقي 100%. ان شاء الله، مو والله. Anyway، يجوز احط قناته بال description. اذا ما لقيتوها قناته بال description لا تحكوا عليه وتقولوا لي ليش هيجي. يجوز احطها بالكومنتات، whatever. Anyway، هسه خلينا نرتب شويه الغرفه. حلو، okay؟ قبل هسه It's going down for real. Yo, girl just kissed the girl. I do buy shit, shake for a shake. I'm throwing these Emirates in the sky, spinning this hustle, llama like I'm the Money. I love my bitches, south bitches, surf. بعد تريري. الله. بس لا تباعون عن الكمبيوتر وال setup هذا. اكو مهمة لرجال المهمات الصعبة، لازم نروح نسوي اندومي. هسه فيصل جاب لنا الاندومي. الاندومي هذا راح نسوي. اوقف، هسه راح نستعمل هذا. هذا شنو فيصل؟ هذا لقيت انواع الاخر من الاندومي، قلت خلي اخذ اثنين نجربهم. Okay، يلا. اي، ابو قحطة. مو اعلان، مو اعلان، اقسم بالله يا العيال. احنا ابو قحطة. ايه، كلش. هسه احنا راح نصير لكم ابو قحطن، okay؟ بدل من الاندومي، بس بدل من الاندومي راح نستعمل هذا الزريبه، ما نعرف شنو هو، okay؟ Noodle Nation. بس anyway شكله طيب، okay؟ يلا. Okay شباب، فيصل سوونا اندومي بالمطبخ، انا سويت همينه. راح نجاوب الاسئله، راح نعمل اسئله وناكل الاندومي، okay؟ ما عليكم، شو تتفرج هذا؟ Anyway. خلينا نشوف جميل نكتب باليوتيوب. جميل. هذا تليفون فيصل، okay؟ So yep، خلينا نشوف الاسئله ونلقاها. خلينا نبدي من اخر فيديو. Okay، اول سؤال. لحظة، خلينا نبدي ناكل ونبدي الاسئلة. يلا عيني، يلا اخذ على قد عقلي زعطوط. اندومي احسن. اي. لا تاكل. احنا ابو قحطة، فانا اقيمه هذا يعني 0.5 من 10. لا، عشان تقييمي 7 من 10. أوني. يلا، اول سؤال. أول سؤال. اول سؤال يجينا مين؟ الو. أيوة عمار. شغلنا معلوم. ألو، أهلا وسهلا، عمار العراقي. لا لا لا. طبعا بعد ماكو اول dislike، جدا شقه وياك. هذا عمار العراقي يجيني بكل بث اول dislike يكتب لي. Anyway، وحبيت ادعمك لان محتواك الفيطي يعجبني، اشكرك حبيبي حبيبي. محتوى فيصل. السؤال هو: هل تتابع الافلام؟ وشنو رايك بسلسله هاري بوتر؟ وتتابع انمي؟ اذا تتابع، شنو افضل انمي بالنسبه لك؟ اتابع افلام؟ اي طبعا اتابع افلام. مو هواي، مو متابع بس Anyway، يتفرج. شنو رايك بسلسله هاري بوتر؟ ما قارئ اصلا الكتاب مالته، فيلم واحد فيلمين شايف، حلوه يعني لطيفه. وتتابع انمي؟ لا، ما اتابع. شنو افضل انمي بالنسبه لك؟ انا ما اتابع بس يعني انا بس Attack on Titan يعني شويه شايف منه، حلو. لا، انا بالنسبه لي ناروتو. ايه. الحمد لله. زين، بعد شو عندنا؟ طلعنا كل اسئله واحد. سؤالي هو ساسوكي اوتشيها. ها؟ Okay خلص. هذا سؤالي هو- صدق اسم ساسوكي الحقيقي. شفت مقاطعك القديمة وانت كلش زين باللغة الإنجليزية، شلون صرت هيجي زين؟ مو كلش زين باللغة الإنجليزية، يعني متوسط، شو يعني متوسط، بس أشكرك. يعني بالتقريب مثلا العادي. شلون صرت هيجي زين؟ يعني ليش اخط اقول لك انا قريت ومدرسة؟ ماكو شي خلط. المدرسة ما راح تعلمك مثل ما تعلمك الالكترونيات. الالعاب، يعني الالعاب، الافلام، المسلسلات، هيك بهاي الطريقة. هاي الاشياء الانجليزية. مثل ما يسعى تعلم انجليزي. ولو ترجع تنزل مقاطع باللغة الإنجليزية أحسن لك والله، دعم الأجانب أقوى وزينين، مو مثل العراقيين بس يفشلون يعطون ديسلايكات. صحيح، أقدر أنه هم الأجانب ما يقولون عليك زعطوط، بس دعم صعب، يعني لازم الأجانب متطلباتهم أكثر من العرب، يعني العرب بس أقدر أقشمهم وأكذب عليهم، أقول لهم هذا spinner سحري ناري ما أدري شنو، الخط سكينة نارية ما أدري شنو، أقدر أسوي أي شيء أقشمر العرب. الأجانب ما يصيدون شغلات، الأجانب أذكى. So شو اسمه، أقدر أسوي قناة أجنبية بس ما عندي أصلا أي خلق، أقول أسوي قناة عربية أحسن لي. وأحب أقول لك استمر، قناتك حلوة ومونتاجك هم حلو، بس حاول تنزل مقاطع gaming، مو تنزل مقاطع عادية بس سوالف، لأن مو هواي يتابعون هيك مقاطع. اشكرك كلش على المديح، هذا من لطفك كلش، اشكرك حبيبي حبيبي. لا، راح اظل انزل مقاطع عادية شوي، راح انزل مقاطع gaming. اذا تريدون. لان ضجت من مقاطع gaming. اذا تريدون انا راح انزل gaming انا. وبس، مع تحياتي حبيبي، اشكرك. خلينا نشوف، ليش ما تسوي بث بعد فد اسبوع تلعب ويا مشتركينك ماينكرافت على ال PC؟ يعني team انت وفيصل مثل ضد المشتركين. نقدر نسوي هيجي اذا صدق حصلت دعم. هاي السلسله راح تصير على قناه فيصل اذا نريد نسويها. اذا صدق حصلت دعم راح نستمر عليها ان شاء الله نسويها. اسف خف فشرت عليك، شنو خلاك تبدي قناه؟ شفت اكو فرصه، يعني لانه اطق باليوتيوب. راح تقول لي انت مهتم بالفلوس وشو؟ لا، ما مهتم، بس اكو فرصه بهيك عمر الواحد يطق باليوتيوب يعني. يعني كان عنده الامكانيات، خليه يطلعها، يراوي الناس يعني كانت مميزات. عندي opportunity، قلت خليني استغلها بهالبساطه. شنو opportunity؟ opportunity. opportunity. يعني فرصه. يلا. شنو نوع اللابتوب الجديد ولابتوب اخوك؟ اللابتوب الجديد ما اريد اخوط بالفيديو، Core i7 GTX 1050 Ti، ولابتوب فيصل الاشياء بالمواصفات. لابتوب فيصل شو اسمه HP Core i3 و Intel HD graphics ماكو. okay، ايش قد طولك؟ نسيت. كيو شو اسمه؟ ايش ما ادري. ايش بيهم القهوة الجيمرية وياك؟ احكي السالفة كاملة ولا هسه راح لحظة، لا، احنا اول شيء نقدر نسوي فيديو كامل عن هاي الشغلة. نقدر، كيفكم انتم، شو تقولون؟ احكي لي باختصار القهوة. اكو واحد اسمه احمد جليل من قهوة جيمرية حشش علينا، فطقت قناتنا والناس قاموا يكرهونا من هاي ال group. هي group مال gaming بس حششوا علينا فاشتهرنا بال group. راح نسوي فيديو القصة كاملة. اسأل جميلو كم مرة راسب؟ والله اني راسب يعني 30 مرة. لا، كذب كذب، ولا مرة راسب. ليش اكذب عليكم؟ واحد يقول لي انت مسوي نفسك شغله. لا، مرة. سؤال، اعترف انت ماخذ الى اللقاء ماخذه من محمد اكسيلو لانه هو مليون من البداية هو يستعملها. لا، انا بيجي جت فكرة قلت الى اللقاء، خليني اسويها، مو خامطة من محمد اكس. والى اللقاء. إيه. احنا نقول والى اللقاء. ممكن سؤال؟ اذا انت صاحب سيارة اسعاف ولقيت واحد مقطوم راسه، تشيله كله لو بس راسه؟ هذا السؤال مليون مرة يعيدوه. ايش قد عبقري هو. تدرون انا شنو؟ اول شنو السؤال؟ والله اني اشيل جسمه، يجي مثل كيف. ليش ما تنزل العاب؟ حقيقة يعني الالعاب مليت منها gaming. راح افتح قناة ثانية اسمها لاعوب انزل بيها gaming، بس هاي القناة ما راح انزل بيها بعد gaming. عدم ال game. استمر يا جميل، ولا يهموك ذول الزعاطيط، ترى يغارون منك لان ما عندهم الثقة اللي عندك. وسؤالي هو طموحك وين توصل بالقناة؟ احنا اشكرك. مليونيرية، نشتغل فلوس اليوتيوب. أشكرك للعيال. على المجاملات اللطيفة. طموحك وين توصل بالقناة؟ ما أدري صراحة، يعني إذا وصلت 100,000 راح أريد أوصل 200,000، وإذا ما أدري، بس ما أريد أوصل في شيء أكثر من المليون. أريد أبقى community صغيرة، يعني أنا فاتح القناة على مود الكومنتات، أتونس، يعني من أشوف ناس تتونس بفيديوهات، هذا قصدي. منو أفضل، Xbox أو Play 4 برأيك؟ أنا أقول Play 4، لا تلوموني، لأنه Xbox من مايكروسوفت، ومايكروسوفت أكرهها كلش كلش أكرهها، اعذروني يعني، بس Play 4. like واشتراك، فيديوهاتك الفيطية عجبتني. شنو أكثر قناة يوتيوب تتابعها أنت وفيصل؟ فؤاد فارس يقول شنو أكثر قناة يوتيوب تتابعها أنت وفيصل؟ مستر شربت عمر زكي. أوه زكي، مستر شنو؟ لا، أنت شنو أكثر واحد تتابعه؟ أنت شنو أكثر واحد تتابعه؟ قول أول تيام شيء. فيصل. تيام فيصل؟ أني شو اسمه؟ كيسي نايستات، YouTuber أجنبي. لحظة، أنا مثلا أكثر واحد بين الأجانب أشوف فيديوهاته جاكسبتيكاي. أنا جميل، ما عندي شيء موحد. من تابع انمي؟ أنا أتابع أنمي. هذا شوية تابع انمي. بطل من القناة، رحمة الدين ربك لعبت روحنا. no، ما راح ابطل. حبي، ما عليك باللي يسبونك. وسؤالي، منو اللي خلاك؟ لحظة لحظة لحظة. اي ديكستر يقول: حبي، ما عليك باللي يسبونك، وسؤالي اشكرك، منو اللي خلاك تفتح قناة على اليوتيوب وانت واثق من نفسك تنجح وتكبر وتصير يوتيوبر مشهور؟ منو اللي خلاك تفتح قناة؟ صراحة لا تقولوا لي انت cancer وهيجي، بيجي، ايه، منتظر موسى بيجي. والله؟ والله حتى هو ما يعرف. هيك حبيت ال style مالته، يعني قلت خلي افتح قناة، يعني مقلدك. شكله ونسى اليوتيوب. لا والله. انت واثق من نفسك تنجح وتكبر؟ ما متأكد، بس يعني واثق شوية من انه راح اوصل في شيء اكثر من 200، بس فوق المليون لا، ما متأكد، لان انا يمي ما عندي خلق اليوتيوب وهالشغلات، ف ما عندي خلق احمل هواية. ايش قد عمرك؟ 11 سنة، ورا الشهر الثامن يصير عمري 12 سنة. سبحان الله. ايش قد عمرك ومنو شجعك تدخل لليوتيوب؟ عمري 11 سنة مثل ما قلت. منو شجعني؟ ما حد شجعني صراحة، يعني ما حد قال لي ادخل، كلهم قالوا لي تدخل اليوتيوب وسخيف انت والخلط. شنو طموحك بالقناة؟ تتوقع تنجح قناتك؟ جاوبت هاي الأسئلة، بس طموحي من القناة انه اتونس وياكم، يعني اتونس بالكومنتات، انا هاي ونستي. انت من وين؟ ومنو افضل يوتيوبر عندك اجنبي وعربي؟ تحياتي. من وين؟ من بغداد. منو افضل يوتيوبر عربي؟ كعربي يعني ما اعرف، ما انا اعرف. كعربي تي ام فيصل. يجوز تي ام فيصل، حلو تي ام فيصل. واجنبي كيسي نايستات. اني إيه. كيسي نايستات. إيه. عندنا اقوى سؤال بالدنيا، سؤال يعني حتى انا ما اقدر، ما دا اعرف اجاوبه. واحد يقول لي part 2، يقول لي شو اسمك؟ خليني اتذكر. فيصل، انا شو اسمي؟ لحظة، غير خدع بصري. روح. شوف شلون هذا المخلوق نسي اسمه بفيديو خدع بصري. اي، انا نسيت اسمي بفيديو الخدع البصرية ذاك، so اسف، ما اقدر اقول اسمي. حقيقي بأبي. مرحبا، اسمي احمد من القهوة الجيمرية، ارجوك لا توقف القناة مالتك، لان صراحة احنا ضايجين وكل ما نشوف فيديو لك نضحك ونفشر عليك، لان احنا عطالة بطالة وانت صراحة ما عندنا غيرك نضحك عليك، واتمنى ان تذكر اسمي احمد العراقي. هاي حقيقة القهوة الجيمرية. هاي يا شباب، هاي شوي الفيديو طول يعني، فما اريد اطول عليكم. يلا كافي. ها هي، كان معكم جميل فيصل ريكو. ومع السلامة. لحظة، احنا مرات نقول مع السلامة ومرات نقول إلى اللقاء. نفس الشيء. okay، bye bye، الله ياخذ. إلى اللقاء.